دونك كما قلت بينا بان دلتا اف étoile مالها c'est une fonction اللي هي négative. يعني f étoile c'est une fonction اللي هي décroissante lors d'une transformation. ok دونك احنا بينا هادشي اللي بينا في الفيديو اللي فات. دونك f ديال ليطا انيسيال تكون هي المينيموم، حيت بينا بان f ديال ليطا فينال est inférieur à f ديال ليطا انيسيال، يعني المينيموم يكون هو هذا هو المينيموم f minimum. ok donc pour un système اللي هو mécaniquement isolé ou bien soumis aux seules forces de pression et évolution, elle évolue de manière monotone et évolue d'une manière monotone ou isocore. donc غير تشوف système l'évolution donc il a قريتي في التمرين لقيتي une évolution اللي هي monotone وعندك بلوس ايزوكور. دونك اين فونكسيون اين بوتونسيال تخدم بهاد دلتا اف. هذا الدلتا اف اللي عرفنا بان اف هي يو موان تي اس هادي بور اون ترانسفورماسيون اللي هي ايزوكور بلوس مونوتير. دونك هذا هو البوتونسيال اللي تخدم به. اوكي دونك حنا من بعد نشوفوا عاوتاني كل ترانسفورماسيون غادي نديفينيو ان بوتونسيال. ندوزو دونك شنو قلنا هنايا vers un état stable la fonction f اللي هي u moins t t 0 حيت قلنا مونوتير يعني ديال لا température extérieure يعني ديال الميليو extérieur joue le rôle de potentiel thermodynamique et elle est minimale pour un état d'équilibre. ok donc la transformation دابا ندوزو la transformation monotherme دابا monobar يعني حتى la pression مالها extérieure راها constante. dans le cas général مثلا on a W donc كنعرفو بان le travail كينقسم لجوج. كينقسم الا بغيت نرسم le travail هو le travail اللي كيجيني من le force de pression plus le travail ديال اللي كيبرودوي الميليو ديالي او le travail كيتسمى le travail utile. اوكي مثلا عندي واحد لو سيستيم مثلا فاش نابليكي واحد البريسيون على السيستيم ديالي دونك شنو غادي نابليكي غادي يعطيني لي فورس دو ترافاي هاد ليكستيريور يعطيني واحد دلتا اف بي يعني واحد ترافاي دو او فورس دو بريسيون اللي هو اكستيريور. دونك بويسك لو سيستيم ديالي مثلا يقدر يدور يتحرك. شنو معنى يدور؟ يعني غادي يعطي ترافاي للميليو اكستيريور. مثلا غادي يدور يعني غادي يعطي واحد الترافاي مثلا للميليو اكستيريور. هذا الترافاي اللي غادي يبرودوي السيستيم ديالي هو دلتا اف نسميه انا دلتا اف ايطوال. اوكي افيك كنعرفوا بان ليكسبرسيون ديال اف دو بريسيون فورس دو بريسيون هي موان بي دو في. شنو قلنا بان لا ترانسفورماسيون اي مونوبار يعني لا بريسيون اكستيريور بي 0 اي تيغال ان كونستانت. دونك شنو يمكن لي نقول على دبليو اف هي موان بي 0 دلتا في. علاش؟ حيت ممكن نخرجوا بي من لانتيغرال دونك كتعرفوها موان بي دو دبليو. دونك لو ترافاي يكون ليكسبرسيون ديال لو ترافاي هي moins P0 delta V plus le travail utile ou le travail produit par le système. Donc le premier principe je nous dit plus WQ اللي هي W étoile moins P0 delta V plus Q. نعوضو Q بالقيمة ديالها donc Q قلنا هي T 0. علاش T 0 حيت قلنا لا ترانسفورماسيون مالها هي راه مونوتيرم moins T0 S I ou la S produite moins P0 delta V plus W étoile. ok donc هادشي اللي دارو هنايا. هنا غادي نعوضو عوضنا كي بقيمتها درنا دلتا اي هي هذيك. دابا غادي غادي نجمع بعد بي دلتا في moins T0 دلتا S كتساوي W étoile moins T0 ici. دابا شنو ديفينيت في الاول؟ كنت ديفينيت بان اف ايطوال هذا ما كانش عندي هذا لو تيرم. كنت ديفينيت اف ايطوال هي دلتا يو moins T0 دلتا S.
دابا شنو غادي نديفيني؟ غادي نديفيني دلتا يو بلس بي زيرو بلس او، نسميوها هي، نسميو جي ايطوال، اون ديفيني جي ايطوال اللي هي دلتا يو او لا يو، حيت مازال ما دزت الدلتا، دونك كنسميها هي يو بلس بي زيرو في موان تي زيرو اس. يعني دلتا جي شنو هي دلتا يو، قلنا بي زيرو خلاص راه كونستونط، غتبقى لي دلتا في موان تي زيرو هي كونستونط دلتا اس. دونك هاد لا فونكسيون الجديده هي تلعب ليا الدور ديال البوتونسيال تيرموديناميك. علاش؟ حيت كنعرفوا بان انطلاقا من هاد ليكواسيون هادي، فين هي هاد ليكواسيون هادي، ان دلتا جي est inférieur à W utile produit par le système. غير انطلاقا من هاد ليغاليتي هادي، راه W ناقص شي حاجه. دونك الا كنعرفوا بان هاد الحاجه اللي عندي هنايا، هانتوما باش نبينها لكم، ما عرفتش بانت لكم ولا ما بانتلكمش. هانتوما عندي دلتا جي، شنو قلنا دلتا جي هي كتساوي دبليو ايطوال ناقص شي حاجه، ناقص واحد الكونتيتي اس برودويت اولا اس اي. اوكي دونك دلتا جي راه كنعرفها ان انفيريور، انطلاقا من هنا راه انفيريور ا دبليو. اوكي فوقاش كتساوي؟ هي كتساوي دبليو ناقص شي حاجه. يعني الا حيدت هاد الحاجه هادي، كنعرفوا هاد الحاجه راه انفيريور ا دبليو. اوكي هادي راه انفيريور ا دبليو، دونك دلتا جي انفيريور ا دبليو، راه باينه ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. دونك الا كان دبليو عاوتاني ايطوال ايت ايكال زيرو، الا كان دبليو ايطوال ايت ايكال زيرو، شنو كنستنتجو؟ بان دلتا جي حتى هي فونكسيون مالها كرواسونت. يعني جي هادشي اللي كنقلبوا عليه، جي ديال ليطا انيسيال ليطا فينال ايت انفيريور ا جي ديال ليطا انيسيال، و جي ديال ليطا انيسيال هي اللي غادي تكون جي مينيموم. يعني انا ديفينيت واحد لا فونكسيون اللي هي كرواسونت. اوكي وهذا هو اللي كيهمني انا، خصني نلقى فونكسيون اللي كرواسون. يعني هاد لا فونكسيون جي يمكن لها تلعب الدور ديال بوتونسيال تيرموديناميك. دونك انا باش نعرف باش نعرف مثلا راسي واش نخدم بالجي ولا بالاف، شنو قلت لكم؟ كتشوفوا لو تيب ديال الترانسفورماسيون، الا قال لي ترانسفورماسيون مونوتيرم بلس مونوبار. اوكي دونك انا نديرها لكم هنا كوم ريزيم. دونك هادشي توقفوا الفيديو تشوفوا لي ديمونستراسيون شويه عليكم. دونك الا قال لي اون ترانسفورماسيون مونوتير بلس مونوبار، هنا غادي تخدم بدلتا جي او لا تخدم بالجي اللي هي قلت لكم كتساوي يو بلس بي زيرو في بلس موان تي زيرو اس. ولا كانت قال لي غير ترانسفورماسيون مونوتير، شنو غادي تخدم باف؟ شنو هي اف؟ هي يو موان تي زيرو اس. اوكي على حسب لو تيب دو ترانسفورماسيون تختار لا فونكسيون ديالك اللي تلعب الدور بالبوتونسيال. دونك كما قلت لكم هنا pour tout système évoluant de manière monotherme et monobare vers un état d'équilibre اللي هي stable, la fonction G étoile اللي هي هادي joue le rôle ديال potentiel thermodynamique. فوقاش كتكون مينيموم؟ كتكون مينيموم في ليطا ديكيليبر، يعني المينيموم ديالها هو ليطا ديكيليبر. دونك ها انا لقيت الفونكسيون اللي غادي تقول لي ليفولوشن ديال السيستيم ديالي فين كيفولي، واش فيغ ليكيليبر ولا غادي نهرب من ليكيليبر. دونك كتعطيني واحد ليدي على ليفولوشن ديال السيستيم. دونك البوتونسيال شيميك دابا ندوزو للبوتونسيال، نخليو هاد البوتونسيال شيميك حتى الفيديو جاي. دونك تشاو تلاقاو الفيديو جاي.